تعالوا نعمل سوا مج كيك، بس رح نعملها دوناتس بطريقة كتير سهلة وبدقيقة واحدة بالمايكروويف. رح تكون جاهزة وبتشهي بهيدا الشكل وريحتها خطيرة. يلا خلينا نبلش سوا وتابعوني للآخر لتعرفوا سر كيف قدرت أعملها مثل الدوناتس يلي بنشتريها من برا. خلينا نبلش. أول شي حنجيب جات لحتى نستحكم نخلط فيه. رح نفضي الطحين 4 ملاعق طحين كبار، ورح نحط فوقه السكر، ورح نحط كمان ربع معلقة صغيرة من البيكنج باودر. هلأ رح نخلط شوي صغيرة لحتى يتحركوا كل هالمكونات مع بعض منيح. هلأ رح نزيد الحليب السائل يلي هو معلقتين كبار، ونحرك. نرجع منزيد الزبدة الدايبة يلي هي معلقة ونص كبيرة، وبنستمر بالتحريك. هلأ بهالمرحلة رح نضيف نص بيضة مخفوقة، رح ننزل نصها بس، خاصة إذا كانت البيضة كبيرة بنستعمل نصها، إذا صغيرة نستعملها كلها ما في مشكلة. هلأ رح نحط رشة فانيليا صغيرة، وبنستمر بالتحريك لحتى تتكون عنا مثل عجينة الكيك. مثل ما شايفين صار عنا القوام ناعم بهذا الشكل مثل خليط الكيك نفسه. هلأ رح جيب الماج يلي رح يفوت على الفرن، وبكل بساطة رح صب هالخليط بهذا الشكل. هلا السر لحتى ناخد مثل شكل الدوناتس، كل اللي راح اخده هو ورقة زبدة وراح احطها بنص المج بهيدا الشكل مثل ما شايفين. هلا هيدا المج راح احطه بالمايكروويف لمدة دقيقة، ومن بعدها بنشوف كيف راح نكفي وصفتنا سوا. من بعد ما مرق دقيقة وطلعناه من المايكروويف، حبيت ارجيكم بس كيف راح يطلع شكلها مثل الدوناتس. شايفين كيف؟ هلا انا انطعجت معي الورقة بس الفكرة حبيت ارجيكم عليها. هلا رح نخليها شوي هيدي على جنب، ورح نحضر سوا التوبينج يلي حنحطه على الوجه. هلا للتوبينج انا هون عندي معلقتين كبار سكر بودرة، رح زيد عليهم نص معلقة كبيرة من الحليب السائل، ورح زيد عليهم كمان اي لون صبغة انتو بتحبوها، ما في اي مشكلة. انا حبيت حط رشة لون احمر. وهلأ كل اللي علي اعمله انه رح اخلط هيدي المكونات لحتى يتكون عنا التوبينج اللي رح نحطه على وجه هالدوناتس مج كيك الغير شكل. نستمر بالتقليب لحتى تتماسك معنا وتصير عنا جاهزة.
هلا انا هون مثل ما شايفين نشفت كتير، بقدر زد لها شوية حليب، بس ما تزيدوا الحليب كمية كبيرة دفعة واحدة مشان ما يصير معنا كتير سائل الخليط. انا بدي اياه يضل جامد شوي لحتى اقدر اتحكم فيه على الكيك بهيدا الشكل. هلا من بعد ما حركنا هالخليط كتير منيح لحتى صار معنا بهيدا الشكل، كل اللي راح اعمله انه راح احط التوبينج على الوجه مثل اي دوناتس شايفينه طبعا. وطبعا اكيد فيكن بالنسبة للتوبينج تحطوا نوتيلا او اي نوع توبينج انتو بتحبوه، ما في اي خيار محدد هون، فيكن تحطوا يلي بتحبوه. هلا هي هيك بهيدا الشكل خلصت وفينا نقدمها، بس انا حبيت زينها بشوية فيرميسيل، طبعا هيدا الشي اختياري، واذا ما بتحبوها ما تحطوا، فيكن تحطوا فيرميسيل شوكولا او سكر بودرة يلي بتحبوه، شي على الخفيف. نحط بعد شوي. هيك بتكون وصفتنا لليوم خلصت، اللي هي الدوناتس بس ماج كيك. عملناها بالمايكروويف بدقيقة واحدة، بتكون جاهزة معكم وبتبيض الوجه. وانا بشوفكن بوصفة بعد اطيب واطيب، بس يا ريت اذا بعد ما اشتركتوا بالقناة تنزلوا تشتركوا وتفعلوا الجرس وتعملوا لايك، ويا ريت اذا عندكم اي تعليق بهمني اعرفه بكومنت. وانا بشوفكن بفيديو ووصفة بعد اطيب واطيب. ميرسي.